يقول الفيلسوف المصري مصطفى محمود: لغز يثير التفكير والتأمل. الرقم 7، و7 على 7 جاءكم ليفك تشفير ألغاز الأيام السبعة الماضية ويسرد لكم أهم الأحداث وكيف تفاعلتم معها. إليكم أبرز العناوين: إسرائيل تلاحق الجنائز، انتخابات بلا أفق في لبنان، إرهاب متطرف في أمريكا، أبو الهول يغمض عينيه، الصحون الطائرة حقيقة وليست خيالا، خبيلام يحلم بالأوسكار. شغل اغتيال مراسلة الجزيرة شيرين أبو عقلة وما حصل خلال وبعد جنازتها شبكات التواصل الاجتماعي خلال الأيام السبعة الماضية. بعد اغتيال مراسلة الجزيرة شيرين أبو عقلة في مخيم جنين، لم تحاول إسرائيل إخفاء فعلتها لأنها لا تعتبر ذلك جريمة. فقد كتب النائب في الكنيست الإسرائيلي إيتمار بن غفير: عندما يطلق الإرهابيون النار على جنودنا في جنين، يجب على هؤلاء رد الفعل بكل قوة لازمة، حتى عندما يكون صحفيو قناة الجزيرة متواجدين وسط المعركة لتعطيل جنودنا. وهذا اعتراف صريح بأن اغتيال شيرين أبو عقلة لم يكن عرضيا، بل نتيجة سياسية متعمدة ومدروسة. لم يتوقف الأمر عند قتل شيرين، بل تم استخدام العنف ضد المشيعين في جنازتها بشكل صدم العالم. وقد شهدنا على منصات التواصل الاجتماعي قصصا بطولية لشباب فلسطينيين تحدوا الجبروت واللا إنسانية الإسرائيلية، مثل المهندس محمود فتيحة الذي رفض التخلي عن حمل نعش الصحفية شيرين أبو عقلة رغم الضرب المبرح الذي تعرض له من قبل جنود الاحتلال في منطقة باب الخليل بالقدس. محمود خضع للعلاج في مستشفى المقاصد بالقدس بعد تعرضه لكسور في الرقبة ورضوض وكدمات في أنحاء متفرقة من جسده. مثله عمرو أبو خضير الشاب المقدسي الذي اشتهر بدفاعه ببسالة عن تابوت شيرين أبو عقلة خلال اعتداءات قوات الاحتلال التي اعتقلته يوم الاثنين الماضي. ويبدو أن الاعتداء على الجنائز بات اختصاصا إسرائيليا، فلم تسلم جنازة الشهيد وليد أبو الشريف من الاعتداءات الإسرائيلية، فقامت قوات الاحتلال باقتحام مقبرة المجاهدين في القدس، وذلك أثناء تشييع جثمانه. واندلعت مواجهة بين الفلسطينيين والشرطة الإسرائيلية خلال تشييع آلاف الفلسطينيين جنازة الشهيد. كما اعتدت قوات الاحتلال على النساء خلال تشييع جنازة الشهيد وليد الشريف في القدس المحتلة، واعتقلت عشرات الفلسطينيين أثناء الجنازة. وليد الشريف شاب فلسطيني في 23 من عمره، تصدى لهمجية جنود الاحتلال الإسرائيلي خلال اقتحامهم للمسجد الأقصى، وقد استشهد متأثرا بإصابته برصاصة معدنية في الرأس داخل المسجد الأقصى في الجمعة الثالثة من شهر رمضان. آخر التمادي الصهيوني دعوة منظمة الاستيطانية المتطرفة عبر شبكات التواصل الاجتماعي، منظمات الهيكل والجماعات الاستيطانية المتطرفة إلى الحشد الأحد القادم من أجل اقتحام ساحات المسجد الأقصى وبدء هدم قبة الصخرة من أجل بناء الهيكل المزعوم مكانها في المسجد الأقصى. أنت وأنت شاهد على الحقيقة، ويمكنك أن تنقل القصص ببلاغة. أنت المواطن الصحفي، دعنا نرى قصصك. أماني من مدينة القدس تصحبنا في جولة في المسجد القبلي وقبة الصخرة في القدس الشريف في آخر جمعة من شهر رمضان الكريم. يا قدس قلبي في هواك يهيم، والروح تقتلها لذاك هموم. ما حيلة المشتاق إن طال النوى، يظل ينضب حظه المهموم. يا قدس روحي في هواك تعذب. لأول مرة تحدثت أنباء عن استهداف روسيا مقاتلات إسرائيلية في سوريا، فقد نقل عن الإعلام العبري قوله بأن العسكريين الروس أطلقوا صواريخ S-300 على طائرات حربية إسرائيلية أثناء شنها غارات على أهداف في سوريا، وإن إسرائيل تفحص ما إذا كانت هذه إشارة على تغير موقف روسيا من حرية عمل إسرائيل العسكري في سوريا. نائب وزير الخارجية الروسي ميخائيل بوغدانوف رد يوم الخميس على هذا الخبر وقال: أعتقد أن ذلك ليس حقيقة بطبيعة الحال، يجب التأكد من مدى مصداقية هذه المعطيات لدى عسكريين، غير أنني أعتبر هذا الخبر كاذبا تماما.
على شبكات التواصل الاجتماعي تباينت ردود أفعال المستخدمين العرب بين من تمنى دمار إسرائيل على أيدي الروس وبين من شكك في جدية روسيا في الإضرار بحليفتها إسرائيل. خبرنا الثلاثي صورة رقم وجملة يبدأ بصورة توجه اللبنانيين إلى صناديق الاقتراع في انتخابات تشريعية، ومعظمهم يعتقد أنها لن تنتج أي تغيير، لكنهم ذهبوا للتصويت ضد النخبة السياسية التي يتهمونها بتدمير البلاد. 80 هو رقم هذا الخبر، فقد بات أكثر من 80% من السكان تحت خط الفقر، حيث يعيش لبنان انهيارا اقتصاديا صنفه البنك الدولي بين الأسوأ في العالم منذ عام 1850، بينما خسرت الليرة اللبنانية 95% من قيمتها مقابل الدولار، ووصل معدل البطالة إلى حدود 30%. هرب الأطباء والممرضات وغيرهم من المهنيين للحصول على رواتب أفضل في الخارج، فقد أظهر استطلاع للرأي أجرته مجموعة أبحاث أرب بارومتر أن 48% من المواطنين اللبنانيين يسعون إلى الهجرة، بينما ترتفع هذه النسبة إلى 63% بين من تتراوح أعمارهم بين 18 و 29 عاما. جملة هذا الخبر رددها الكثير من اللبنانيين الذين يقولون البنوك لم تفلس، لقد سرقوا أموالنا. بدأت الأزمة أواخر 2019 عندما انتشرت الاحتجاجات ضد النخبة السياسية، فتهاوت قيمة الليرة اللبنانية، ووضعت البنوك التجارية قيودا على عمليات السحب، رافضة إعطاء الناس أموالهم لأن البنوك خسرتها فعليا. انهيار البنوك في لبنان قضى على مدخرات الكثير من اللبنانيين. على الرغم من الخسائر التي تقدرها الحكومة ب 72 مليار دولار، لم يتوقف أي بنك عن العمل، ولا يزال رئيس البنك المركزي في وظيفته، ولم تتم محاسبة أي من السياسيين الذين دعموا السياسات التي أدت إلى الانهيار. خاض بعضهم انتخابات الأحد الماضي. يعتقد محللون أن هذه الانتخابات توفر فرصة للطبقات السياسية لإعادة إنتاج ذاتها بسبب تجذر السلطة والنظام السياسي القائم على المحاصصة وتحكم النخب الطائفية بمقدرات البلاد وحالة الإحباط العام. فالتركيبة المعقدة للبلاد مع وجود 18 طائفة دينية معترف بها رسميا وتاريخ من الصراع الأهلي، كلها تدفع العديد من الناخبين إلى التصويت على إخوانهم في الدين حتى ولو كانوا فاسدين. رغم أن من نتائج هذه الانتخابات خسارة حزب الله وحلفائه الأكثرية النيابية التي حظوا بها لسنوات، ليبقى من المبكر الحديث عن التغيير الذي يأمله المواطن اللبناني. نورا يوسف مواطنة لبنانية وثقت أجواء الشارع في بيروت بعد الانتخابات النيابية، وشاركتنا هذا الفيديو. معك نورا من بيروت. شو بدي خبرك، الوضع من سيء لأسوأ، وخاصة على بعد الانتخابات النيابية فجأة طلع الدولار، وعالم ما بتعرف حالها شو بدها تعمل، إذا بتشتري أو ما بتشتري، بتنطر لينزل الدولار أو ليطلع الدولار. حركة خفيفة يعني، مع الأسف بحياتنا ما كنا نشوف هيك الطرقات فاضية، وخاصة بهذا الوقت يكون في عشقة عالم. فهيدا جارنا كمان بحب أعرفك عليه. هاي توني. شو بتخبرنا عن وضع المحلات؟ زفت، وضع مأساوي. يعني مع الأسف أنا ما بحب أبدا أحكي هيك عن بلدي، بس إنه هيدا الوضع اللي عم. عاقبة الفساد السياسي كارثية، فقد تسبب في دمار قرطاجة خلال حروبها مع روما، عندما رفض البرلمان المكون من تجار وسياسيين فاسدين تمويل حرب حانيبال الذي وصل إلى أبواب روما، فكان أن دخل الرومان قرطاجة ودمروها عن بكرة أبيها. وفي أثينا القديمة فشى الفساد بين النخبة الحاكمة من النبلاء الأغنياء الذين كانوا يتصرفون في كل شيء على هواهم، بما في ذلك سن القوانين التي تلائم مصالحهم، ومنها قانون يقضي بأن المدين الذي لا يستطيع سداد دينه يصبح عبدا للدائن، إلى أن جاء المصلح الحكيم صولون الذي قام بإصلاحات تشريعية وإدارية أطلق عليها اسم تشريعات صولون، منها إلغاء الرق وحماية الحرية الشخصية للأجراء والبسطاء ومنحهم حق التصويت، كما أمر بضم كل من تجاوز سن 30 إلى مجلس الأعيان الذي يقوم بتصريف شؤون الدولة، وبذلك كسر شوكة النبلاء وتعامل معهم كما يتعامل مع الفقراء سواء بسواء.
وبذلك وضع سولون أحد ركائز الديمقراطية التي تتيح للمواطن العادي المشاركة في السياسة والحكم. يقول أفلاطون: الشخص الصالح لا يحتاج القوانين لتخبره كيف يتصرف بمسؤولية، أما الشخص الفاسد فسيجد دائما طريقة ما للالتفاف على القوانين. هزت الولايات المتحدة يوم السبت جريمة قتل جماعي راح ضحيتها 10 أشخاص في مركز تسوق معظم زبائنه من المواطنين السود بمدينة بافالو بولاية نيويورك. الجاني طالب في المرحلة الثانوية في 18 من العمر، وقد وثق جريمته عبر بث مباشر على منصة تويتش شاهده الملايين. وقبل ارتكاب جريمته كتب على الإنترنت بأنه كان مدفوعا بنظرية الاستبدال العظيم. الاستبدال العظيم نظرية مؤامرة يمينية فرنسية ظهرت عام 2012، وهي من بنات أفكار الكاتب الفرنسي غونو كامو، تنص على أن السكان الفرنسيين والأوروبيين المسيحيين البيض يجري استبدالهم بشكل منتظم بعرب وأفارقة من خلال الهجرة الجماعية والنمو السكاني. تربط نظرية الاستبدال وجود المسلمين في فرنسا بخطر محتمل وبتدمير الثقافة والحضارة الفرنسية. لم تكن هذه النظرية أساسية بين النظريات السياسية المتعارف عليها في الولايات المتحدة، لكن يبدو أن صعود ترامب عام 2016 قد منحها قبلة الحياة ودفعها إلى قلب النقاش السياسي الأمريكي بل والعالمي. حسب مؤسسة Southern Poverty Law Center التي تعمل على رصد التطرف في البلاد، ترتكز أدبيات الميليشيات والمجموعات المتطرفة في الولايات المتحدة على القتال ضد ما تعتبره خروج البلاد من أيدي المهاجرين البيض الأوائل وتقاليدهم. وقد برز أخيرا ما يوصف بالإرهاب المحلي الذي ظل متواريا لعقود، ممثلا بعشرات المجموعات المسلحة المتطرفة والساعية لحرب أهلية ثانية حسب مجلة The National Interest. فقد غذى وجود دونالد ترامب في البيت الأبيض نشوة اليمين المتطرف في الولايات المتحدة وخارجها. غير أن وجود ميليشيات مسلحة في البلاد مكرس في التقاليد الأمريكية ومشرع دستوريا، فأمريكا تشكلت من اتحاد مستعمرات مستقلة وسط تجاذبات حادة بين الشمال والجنوب بشأن شكل الدولة ونظمها. لذلك منح الدستور الأمريكي المواطنين الحق في حمل السلاح وتشكيل ميليشيات لحماية ولاياتهم، وذلك بموجب التعديل الذي أقره الكونغرس نهاية عام 1791 وما يزال معمولا به إلى اليوم. بعد الحرب الأهلية في ستينيات القرن التاسع عشر ارتكز تشكيل أغلب الميليشيات على أساس عنصري محافظ رافض لمركزية الحكم، في رد فعل على هزيمة الجنوب الذي قاتل من أجل الكونفدرالية والمضي بممارسة العبودية. وهو مشهد تصاعد بشكل ملفت منذ نقمة شريحة واسعة من البيض على حكم أول رئيس أسود للبلاد، باراك أوباما. جيوبوليتيكا أو الجغرافيا السياسية مهمة جدا لفهم الأحداث والملفات الكبرى التي تقوم بإعادة تشكيل العالم والتغيرات الحاصلة في خارطة التوازنات العالمية. من أبرز تلك الملفات خلال الأيام السبعة الماضية إعلان فنلندا والسويد عن رغبتهما في الانضمام إلى حلف شمال الأطلسي لتعزيز أمنهما والحصول على الحماية العسكرية من الحلف وتجنب الاضطرار إلى تحمل مصير أوكرانيا في يوم من الأيام، خاصة في ظل التهديدات المتكررة من الرئيس الروسي فلاديمير بوتين. بالنسبة لفنلندا والسويد يمثل الانضمام إلى الناتو نقطة تحول تاريخية، فالبلدان سيقطعان تقليدا استمر قرنين من الزمن بعيدا عن التحالفات العسكرية. وقد كانت الحرب في أوكرانيا القضية التي غيرت قناعات الرأي العام الفنلندي والسويدي. في فنلندا، ونظرا لأن البلد تربطه حدود مشتركة يتجاوز طولها 1300 كيلومتر مع روسيا، فقد ارتفعت نسبة التأييد الشعبي للانضمام إلى 70% و50% في السويد. بالنسبة لدول البلطيق المجاورة والأعضاء في الناتو إستونيا ولاتفيا وليتوانيا، هناك قلق مستمر من الغزو الروسي لأوكرانيا، فمثل أوكرانيا كانت دول البلطيق جزءا من الاتحاد السوفيتي الذي سيطر عليها خلال الحرب العالمية الثانية. بعد استعادة استقلالها في أعقاب انهيار الاتحاد السوفيتي، سعت هذه الدول الثلاث للحصول على العضوية في الناتو، وتحقق لها ذلك عام 2004، خاصة وأنها معرضة استراتيجيا للخطر،
كونها تقع على حدود روسيا وهي صغيرة من حيث المساحة وعدد السكان. بالنسبة لحلف شمال الأطلسي فقد وعد أمينه العام يانس ستولتنبرغ بأن يكون انضمام فنلندا والسويد للحلف سلسا وسريعا. لكن بالنسبة لتركيا العضو في الحلف هناك مشكلة، فالرئيس التركي رجب طيب أردوغان يعترض على هذا الانضمام الذي يتطلب دعما بالإجماع من كل الدول 30 الأعضاء في الناتو، غير أن ثمة تفاؤلا بأن لا يعيق الرئيس التركي هذا الانضمام في نهاية المطاف. اعتراض أردوغان يرتكز على اتهامه السويد وفنلندا بإيواء أعضاء في حزب العمال الكردستاني الذي تعتبره أنقرة منظمة إرهابية، إلى جانب أنصار حركة فتح الله جولان الذي تتهمه أنقرة بتدبير محاولة انقلابية عام 2016. هذا إضافة إلى حظر هلسنكي وستوكهولم صادرات السلاح إلى تركيا بعد تدخلها في سوريا عام 2019. بالنسبة لروسيا التي تعتبر انضمام فنلندا والسويد إلى الناتو اعتداء عليها، هناك حسابات أخرى. مع استبعاد سيناريو هجوم عسكري من قبل موسكو ضد البلدين، إلا أننا قد نشهد هجمات إلكترونية أكثر خطورة تستهدف النظام المالي أو البنى التحتية للطاقة أو حتى انتهاكات الحدود الجوية والبحرية. برز إيلون ماسك في أوكرانيا مؤخرا بشكل لم يكن متوقعا، حيث أوفى بوعده المتعلق بتوفير الإنترنت الفضائي للأوكرانيين من خلال شركته ستارلينك. في بداية شهر مايو أعلن نائب رئيس الوزراء ورئيس الانتقال الرقمي في أوكرانيا أن حوالي 150 ألف شخص متصلون الآن بالإنترنت في بلاده بفضل ستارلينك، وكتب على تويتر: ستبقى أوكرانيا على اتصال مهما حدث. في بداية الغزو الروسي لأوكرانيا كان مسؤولو ستارلينك على اتصال بالسلطات في كييف، ووعدوا بإرسال أجهزة استقبال إلى البلاد، وذلك بهدف تحسين الوصول إلى الإنترنت في أوكرانيا وإصلاح البنية التحتية للاتصالات التي دمرتها الحرب. حينها اعتقد كثيرون أن ماسك أراد فقط القيام بحيلة دعائية رخيصة لخدمته، والتي تم إطلاقها في المرحلة التجارية، لكن لم يتحدث عنها أحد. وإذا كانت خدمة ستارلينك للإنترنت الفضائي أثبتت جدواها في مناطق الحرب في أوكرانيا، إلا أنها تبقى غير ذات جدوى اقتصادية، لأن تكاليفها تبقى باهظة ولا يمكنها منافسة خدمات الإنترنت الأرضي إلى حد الآن. تداول العديد من رواد التواصل الاجتماعي في مصر صورا لأبي الهول مغمض العينين، وهناك من أكد صحة الحادثة وأنها موثقة بالفيديو وليست تعديلات فوتوشوب، بينما ذهب آخرون إلى أبعد من ذلك وتحدثوا عن بردية فرعونية قديمة تحمل نبوءة تقول: إذا أغلق أبو الهول عينيه وتغيرت فصول السنة يأتي الهلاك. الكثير من المصريين تندروا على الموضوع، وسائل إعلام استضافت علماء آثار لكشف حقيقة الموضوع، وإن كان أبو الهول فعلا أغلق عينيه. الحقيقة كشفها كبير الأثريين بوزارة السياحة والآثار المصرية دكتور مجدي شاكر، الذي أكد أن جميع ما تم تداوله عن تمثال أبي الهول عار من الصحة، وهو مجرد شائعات تشغل الرأي العام، وأن تمثال أبو الهول لم تتغير ملامحه منذ آلاف السنين. نشرت وكالة الفضاء الأمريكية ناسا مؤخرا صورة التقطها المسبار كيوريوسيتي في 7 مايو الجاري، تظهر ما يبدو أنه باب محفور في جبل صخري يشبه مدخلا سريا يؤدي إلى مخبأ ما على الكوكب الأحمر. الصورة أثارت ضجة كبيرة على مواقع التواصل الاجتماعي ضمن ما أطلق عليه اسم باب المريخ، فهناك من ادعى أنها مزيفة، وهناك من قال إنها مدخل معبد غريب، وهناك من اعتبرها دليلا على وجود المخلوقات الفضائية، وهناك من وجد تشابها كبيرا بينها وبين مداخل مدائن صالح في السعودية. الحقيقة كشفها علماء الجيولوجيا الذين أكدوا أن الفجوة ليست مدخلا لمعبد مريخي، إنما هي نتيجة تآكل طبيعي فقط. سقطت قطعة من الصخور بفعل قوى طبيعية تاركة وراءها فجوة ضحلة. كما ذكر عالم بمشروع مختبر علوم المريخ أن المسافة بين شقين في صخرة تكونت من الكثبان الرملية القديمة التي تراكمت على مدى قرون. تناولت قصص الخيال العلمي فكرة الأجسام الطائرة المجهولة وربطتها بنوع من الحضارة الذكية التي تزور الأرض قادمة من الفضاء. يبدو أن الأمر أكثر جدية مما يتصور الكثيرون،
فلأول مرة منذ عام 1966 عقد الكونغرس الأمريكي يوم الثلاثاء أول جلسة استماع له مع وزارة الدفاع بشأن الأجسام الطائرة المجهولة، وفي ذلك إشارة إلى أن مسؤولي الدفاع يأخذون هذه الظاهرة على محمل الجد. خلصت الجلسة إلى أن مثل هذه الأشياء حقيقية وإن لم تكن دليلا على وجود غزاة الفضاء، كما تناولوا الحاجة إلى حماية الطيارين والتأكد من أن الخصوم لم يطوروا أسلحة بإمكانها اختراق منظومات الدفاع الأمريكية. في جلسة يوم الثلاثاء أيضا أصر النائب مايك جالاغر الجمهوري على أن يحقق البنتاغون في حادثة يزعم أنها وقعت في قاعدة جوية، حيث تم تعطيل 10 صواريخ نووية باليستية عابرة للقارات، بينما لوحظ وجود كرة حمراء متوهجة في السماء، لكن فاته تحديد وقت وقوع الحادثة المفترض في عام 1967. كما سأل جالاغر بعد ذلك عن وثيقة ذات منشأ مشكوك فيه تهدف إلى الكشف عن معلومات حول برامج الحكومة للأطباق الطائرة وتشريح جثث أجساد غريبة والتقنيات المشتقة من الكائنات الفضائية وعملية الاختطاف من قبل الفضائيين. بعد انتهاء جلسة الاستماع ادعى النائب الجمهوري تيم بورتشيت أن الجيش لا زال يتستر على الحقيقة بشأن الأجسام الطائرة المجهولة. حددت المخابرات الأمريكية حتى الآن أكثر من 400 ظاهرة جوية مجهولة، والمعروفة أكثر باسم الأجسام الطائرة المجهولة. هذا الرقم أعلى بكثير من الرقم الذي أعلنه البنتاغون في تقرير نشر في يونيو الماضي، حينما حدد 144 حدثا غير مفسر سجلتها مصادر حكومية مختلفة بين عامين 2004 و2021. وكان الاهتمام بظاهرة الأجسام الطائرة المجهولة عاد بقوة في السنوات الأخيرة في الولايات المتحدة بعد سلسلة من الحوادث التي واجهها الجيش. فبين 2017 و2018 ظهرت 3 مقاطع فيديو رفعت عنها السرية في وسائل الإعلام تظهر ما يمكن أن يبدو آلات طيران ذات سلوك غريب قادرة على الإسراع أو تغيير الاتجاه فجأة أو حتى الغطس. وأدلى العديد من الطيارين في وقت لاحق بشهادات علنية على شاشات التلفزيون حول تجاربهم مع هذه الأجسام الغريبة، ليبقى الغموض سيد الموقف. نشرت صحيفة لو فيغارو الفرنسية مقابلة حصرية مع خابيلام الذي بزغ نجمه على منصة تيك توك قبل عامين فقط، وهو اليوم واحد من أكثر الشخصيات شعبية في العالم على الشبكات الاجتماعية. في مارس 2020 ضربت جائحة كوفيد-19 العالم وأدت إلى إغلاق عدة شركات وفقدان الآلاف وظائفهم، ومنهم شاب سنغالي في 20 من عمره قدم إلى إيطاليا قبل سنة فقط يدعى خابيلام. حتى يشغل أوقاته قرر خابي فتح حساب على تيك توك. سريعا جدا لاقت فيديوهاته القصيرة انتشارا كبيرا، حيث تميز بالسخرية من الأحيال المعقدة أو السخيفة لمستخدمي الإنترنت دون أن ينطق بكلمة واحدة، لكنه يستخدم نظرة معبرة جدا مصحوبة بابتسامة صغيرة مدروسة مع راحتي اليدين تتجهان نحو السماء، وكأنه يقول: هل ترى؟ الأمر بسيط، أليس كذلك؟ خابيلام هو ثاني أكثر شخصية متابعة في العالم على تيك توك حاليا بأكثر من 130 مليون متابع. حلمه أن يصبح ممثلا كوميديا، فلطالما أحب جعل الناس من حوله وأصدقائه يضحكون، بل يطمح إلى التتويج بجائزة الأوسكار في هوليوود يوما ما. مثله الأعلى ويل سميث الذي يحلم بأن يمثل إلى جانبه، إضافة إلى دوين جونسون وإيدي ميرفي. غالبا ما تتم مقارنته بتشارلي تشابلين، لكن خابي يقول إن الطريق أمامه لا يزال طويلا ليستحق هذه المقارنة. يقول إنه يستلهم أفكاره من مقاطع الفيديو على الشبكات الاجتماعية التي يقضي في المتوسط 3 ساعات يوميا في مشاهدتها. في البداية واجه خابي الكثير من التعليقات القاسية من قبيل: لن تنجح، أنت لست جيدا بما فيه الكفاية. لكنه نجح رغم أنه يعاني من عسر القراءة وعسر الحساب، ما جعله يفشل في مواكبة زملائه في الدراسة، لكنه لم يستسلم. الشهرة لم تغير خابي الذي ظل كما هو، بسيط وعاطفي. فعلى الرغم من انتقاله للعيش في ميلانو إلا أنه احتفظ بنفس الأصدقاء. نصيحة خابيلام: آمن بأحلامك، كل شيء ممكن. لقد نجحت معي، فلماذا لا تنجح مع الآخرين؟ لا أجمل من براءة الأطفال، الأطفال الكبار والصغار. Emma, will you marry me? How do your hair colors change?
I go to a hair salon, and then a woman puts chemicals on my head and makes it change colors. So you'll dye your hair. I dye my hair. Yeah. يقول الإمام القاضي أبي البقاء صالح بن الحسين الجعفري الهاشمي في كتاب تخجيل من حرف التوراة والإنجيل: زعم اليهود أن أسلافهم الذين شاهدوا الآيات مع موسى عندما خرجوا من البحر قال لهم موسى: ادخلوا الأرض المقدسة التي وعدكم الله بها على لسان أبيكم إبراهيم، وأنهم أبوا عليه وخالفوا أمره. قال الله عز وجل حكاية عنهم: قالوا يا موسى إن لن ندخلها أبدا ما داموا فيها، فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون. وقال بعضهم لبعض: هلم فلنولي علينا ولاة وندعو موسى ونرجع إلى مصر، فقد كان الموت بين يدي فرعون خيرا لنا من الدخول إلى الأرض التي وعدنا بها. وهذا مع ما شاهدوا من الآيات وعاينوا من العبر والمعجزات، فإن صدقوا فبئس السلف سلفهم، وإن كذبوا عليهم فبئس الخلف خلفهم. السلام عليكم.